اذا السلام عليكم ورحمة الله. هاد ال vlog جديد، الناس اللي توحشوا الفلوقات ديولي، انا دابا vlog غادي نديروه من ولاد عبود ثلاث الغليميين. المسافة اللي كاينه 12 كيلومتر. كنت جاي دابا عاد خرجت من ولاد عبو، تلاقيت مع العمال ديال الانعاش الوطني كيديروا في النظافة وطلبوا مني نصورهم، صورتهم. تحية للانعاش الوطني ديال ولاد عبو. تما كتقولوا راه ما خدامينش. لا، هما كيديروا في النظافه، هما خدامين تبارك الله، اللهم بارك. اللهم بارك. هما خدامين على بركة الله، اللهم يسر. دابا حاليا 10 ديال الصباح. يلا الاخوان عيشوا معايا الاجواء. فيسبوك راه كيقول لي، يقول للناس تفاعل، يعني دير j'aime، دير partage، دير j'adore، دير تعاليق. كاين تفاعل، كاين تفاعل. واحد الاخ كان قال لي خاصك تقول المكان والزمان. اليوم سيدي 4 في شهر 11، 3 4 في شهر 11، دابا 10، قولوا 3 دقائق كاع. غادي بيس شي الطريق كي دايرة، تسناو فيها الطريق تصايب. ها هو الغنيميين، 10 و 26 دقيقة و 23 دقيقة اللي درت من بعد عبو الله. ما يمكنش لي نصور لكم الطريق هذه اللي جيت منها دابا، اصلا ما فيها ما يتشاف. سير سير ترزق الله صاحبي، مستفيد ماشي تابع. ملي جيت ملي وقفت ما غاديش شي طريق. هنايا قريبه شوية، راهي حاضينك هنا. اللي عدو عدو واللي ما عدوش يمشي للتيش، جيب العز ولا شوف. احسن طون طام طون طام. غادي تصلح. شوف 3 دراهم، 3 دراهم، 5 دراهم، 6 دراهم، درهم. اللي عندو ياكل، اللي ما عندوش ياكل. جيب العز ولا الله الله. فريت الفريس، كلشي على الفريس. 400 600 كلشي كياكل طابو. كول عاد كول. اللي عندو عندو، ضرب طيب. اللي ما عندوش يمشي. درهم الكاس. لا تسالم على الدري انا معاك. الصحراء مغربية. من طنجه حتى القويره. الجزائري يمشيو يموتوا. ديما مغرب، المغرب راه في الدم، المغرب راه في الدم. ما عندناش مع الكرغولي. دجاج القوري. عمر واسي. مرحبا بكم عندنا في اليوم سوق الغنيميين سيدي، مرحبا بكم عندنا. عندنا المريح وطيب على العون وديال الشبعه ولا 90. عيق الوكال 45 الوكال، عيق الوكال. نديرو ال retour دابا، غادي نمشيو عا بشوية، ما غنمشيش كيما كنت جاي في الاول. هي الطريق عيانه شوية، فهمتي ولا؟ هي normalement الطريق خاص يكون كدي وكتجيب، وخاص يكون حتى ال passage ديال البيكالات والماط، يعني الدراجات الهوائية والدراجات النارية. فال passage دابا ديال البيكالات غتمشي هاني مع راسك، ما بعيدش بزاف. هادي حركة التسخينات هادي، مازال ان شاء الله نضربو شي trajet طويلة ان شاء الله. كتشم ريحه النعناع، ها هو النعناع. الوقت خاص الشمس 11 دابا، الله يرحمنا. ماشي الشبعه ديال الماء. هاد البناية هادي مخلفات ديال فرنسا، داكشي اللي خلاتو فرنسا. كيقول لك كان معمل ديال الخمر. هاد الوريب هذا دابا خسر، خاصنا اما نبدلو الوريب اما نبدلو بيكال. جاتني حتى لهاد الطليعة هادي صغيرة، ماشي شي طليعة مع فورسيس بزاف بحال الوريب ما تحملش، ضارب شي عامين. لا طريق ضربت هاد البيكالا هادي، هي كدورها في بلاصة. ما خلات جديدة، ما خلات ازمور، ما خلات طلعات الصعاب في بن معاشو، في barrage الدورات، وما وقعش هذا المشكل. ولكن مزيان بعدا وقع هذا المشكل، غير قريب ما بعيش بزاف. دابا غادي نشوفوا شنو غادي يوقع، واش غادي نكمل على رجليا، واش غادي نركب مع شي حد، واش غادي نصايب البيكالا، واش ما غنصايبهاش، اشنو غادي يوقع الله اعلم. حنا غادي نشوفوا شنو غادي يوقع.